السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كاين عاوتاني التشكيل اختلف عاوتاني شوية عليهم، نفس الثوب حتى هو خيط ساتيني، حتى كتجي كميمات، الشكل جا مبدل عاوتاني، هذا كيجي مخطط، ال décoration ديال الصدر حتى هو مبدل. المشكل هو هذا فيه اللوينات ديالو، فيه الطايات ديالو كاملين من L حتى double XL كاملة كتجي بيضا، كيتبدل اللون ديال الخطوط. انا نوريكم اللوينات ديالها. المشكل هو هذا taille XL هادي، وكا كان مجموعة من اللور، وكاين صغار منا وكاين كبار منا. المشكل هو هذا. ندوزو اللوينات. كاين هاد اللون هذا الشيبي، كاين هاد ال rose، كاين ال saumon، كاين ال grenat، وكاين الكحل. اللوينات تبارك الله كاملين زوينين فيها. من هادو هما اللوينات. وكاين الزرق، الزرق هو اللي معلق. المهم هادو هما اللوينات، الكحل، الزرق وال grenat وال saumon وال rose، 5 ديال اللوينات مع الطايات ديالها كاملين. اللي بغى شي حاجة مرحبا، نتمنى نخليكم في الكومونتيرات. تبقى عندي الواتساب البيع بالجملة والتسقيط، مدينة قصر الكبير، كنصيفطو لجميع المدن في المغرب. ندوزو للشكل الثاني. وبالنسبة للشكل الثاني اللي هو هذا، هو نفس الثوب ساتيني، ديكور مغير شوية، ثوب بارد ديال الصيف. هاد كيجي غير 3/4 ماشيكم. المهم الديكور ديالو هو هذا، تا هو فيه اللوانات، فيه الطاية ديالو كاملين. قبل ما تكملوا الفيديو ما تنساوش تخليو شي like، شي اشتراك باش يوصلكم جديد. راه يوميا كاين فيديوهات، يوميا كاين فيديوهات، يوميا كنحط لكم الفيديوهات، ومازال سلعة تدخل. واش كاين شكيلات بزاف راه حاطهم، تدخل تفرج الشكل اللي عجبك، سكرين نفسها دور في الواتساب ومرحبا بك. ندوزو اللوينه ديالها. ما تنساوش تشجعونا باللايكات باش نزيدو نحطو لكم فيديوهات، وشي تعليق وشي partage. مرحبا بالجميع. ندوزو اللوينات. كاين هذا اللون هذا اللي هو ال rose، كاين الخضيضر هذا، هذا هو اللي كان معلق. كاين هذا الخضر، من ال grenat، وكاين الموف، وكاين الصفر. هادو هما اللوينات ديالها. اللوينات تبارك الله زوينين، فيها شي 5 د اللوينات هما هادو: خضر مفتوح، خضر مغلوق، الاحمر، الصفر، الموف. واللي بغى شي حاجة مرحبا به. ما نطولش لكم الفيديو بزاف، راه شكيلات بزاف تلقاهم في الصفحة. اللي بغى شي حاجة مرحبا به.